اهلا وسهلا بكم مجددا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ومعلومه جديده ان شاء الله غنتقاسمها معكم محبيني ومحبي القناه اون جينيرال. دونك كما كتشوفوا جبت لكم حاليا ارخص انتيبيوتيك اولا مضاد حيوي للرضع كما كتشوفوا وللصغار. يعني للرضع وللصغار، يعني كنقصدوا بها الوليدات الصغار اللي ما بين عام 3 سنين حتى ل5 سنين هكذا. مهم، هاد الانتيبيوتيك غادي نهضر لكم عليه علاش خديته. خرجوا لي الطبيب على ود الكحبه ديال ولدي ما كانش خاصها غير بيتاستين، كان خصها يعني درت ليه بيتاستين وفاتو وعاودات رجعات ليه. دونك كان خص الميكروب يحيد. كيف ما كتعرفوا الوليدات الصغار ما كيعرفوش يرجعوا هذيك حاشاكم هذيك التنخيمه، فكان خص الميكروب يحيد. دونك كتب لي هاد لونتيبيوتيك لانه ما كيبغيوش يعطيو للدراري الصغار المضادات الحيويه، فقال لي غتاخدي ليه هذا رخيص وخفيف عليه. دونك الثمن ديالو هو 23 درهم، وصراحه افيكاس غزال بزاف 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 ومناسب للجميع الفئات. هادشي علاش شاركته معكم. كاين الناس اللي مساكن لي زونتيبيوتيك كما كنعرفوا عليهم راه باهظين الثمن، يعني كيبداو من 55 درهم للفوق، فمعروفه على الثمن ديالهم كيكون هذا عاد زياده على انه الا كان الوليد تبارك الله عنده الوزن كثير وهذا فكتحتاجي جوج ديال العلبات. هذا فيه غير المعلقه، ها نتوما كما كتشوفوا ما فيهش لا بيبيت، فيه غير المعلقه، والدوزاج على حساب لا فارماسي هي كتقول لك شحال تعطي، واش نص معلقه، ربع معلقه اولا معلقه كامله. دونك كما كتشوفوا اللي بغى يسكريني راه هو هذا سميتو ستار موكس للرضع وللصغار. هذه 250 ملغ لانه الوليد ديالي باقي رضيع كيعطيوهم غير 250، الاطفال كيعطيوهم 500 ملغ. وهذا غير التركيبه ديالو، ها هو نتوما كتشوفوا اموكسيلين على شكل ثلاثي الهدرجه 250 ملغ لكل ملعقه قياس من الشراب الممزوج، اي ما يعادل 5 مليلتر. الصوغات المعروفة: تأثير السكروز والسترام الصوديوم، هذه القنينة المكونة من 38.424 غرام من المسحوق، تحتوي على 3 غرام من الاموكسيسيلين. دونك كما كنعرفوا الاموكسيسيلين راه هو اللي كيكون في جميع لي زونتيبيوتيك، ضروري كيكون هو زائد الاضافه ديال الانتيبيوتيك شنو كيكملوا قبل المزيج. دونك كما بعد اضافه الماء البارد الغير الغازي الى مستوى الخط الدائري، دائما كنعمروا الانتيبيوتيك لحد الخط الدائري. نحصل على 60 مليلتر من الشراب المكون، اي 12 معلقه للقياس من سعه 5 مليلتر قبل المزيج. يحفظ بعيدا عن الرطوبة في درجة حرارة لا تتعدى 25 دوغري. بعد المزيج يحفظ في درجة حرارة ما بين 2 حتى 8 دوغري في الثلاجة. يحفظ، انا ما درتوش في الثلاجة الصراحة لانه الجو بارد وما قريتش هذه المعلومة من قبل. يحفظ المزيج لمده لا تتعدى 7 ايام، يعني واخا يبرا ولدك غتكملي ليه 7 ايام. واخا يبرا، هادشي اللي قال لي الطبيب، قال لي غتعاودي تاخدي ليه بيتاستين. واخا يبرا بيتاستين تبان لك حيدات الكحبه، الله يجعلك، قال لي ما ديريه ليه غير مره واحده صافي تحبسيه ويبقى عندك لمده عام ماشي مشكل، لكن الانتيبيوتيك تكمليه ليه 7 ايام واخا يبرا. وهذه هي كانت نصيحتي لكم اليوم. ها نتوما البنات، وهو هذا اللي بغى يسكريني ستار موكس. كنعتذر على الصوت ديالي انه ضربني البرد. وكنتمنى تعليقاتكم، كنتمنى لي جيم ديالكم، واللي فايته مجرباه اولا اللي فايت مجربوا لوليداتو يخلي تعليق واش بصح نفعو. دونك بالنسبه للثمن راه سبق لي قلتها في الاول 23 درهم.